عليكم ورحمة الله. كي دايرين حبيباتي؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ احوالكم طيبه؟ كلشي مزيان ان شاء الله. تكونوا كلكم بخير وعلى خير واموركم كلها تمام باذن الله. اليوم جيتكم بهاد الوصفه، وصفه ديال زعلوك وتكتوكو بواحد الشكل مختلف. يعني اليوم جيتكم بالوصفه ديال تكتوكه وزعلوك بواحد الطريقه بسيطه والمذاق ديالها كيجي روعه. اذا كنتي ما كيعجبوكش زعلوك وتكتوكه بشي طريقه من الطرق، فهاد الطريقه متاكده انك فين غادي ديريها غادي تعجبك 100%. المذاق ديالها كيجي روعه، كتجي بحال محمره بحال مشويه. المذاق ديالها لذيذ ما كيتوصفش الصراحه. كنتمنى انكم تتابعوا معايا الفيديو باش نعرفوا الطريقه كيفاش تصايبنا هاد زعلوك وتكتوكه اللي ممكن تقدميهم كمرافقات اولا تقدميهم بوحدهم. دابا في الصيف كناكلوا غير هادشي بوحدو خفيف. تابعوا معايا الان الفيديو باش تشوفوا الطريقه. واللي كيشوف الفيديو ديالي اليوم اول مره كنتمنى انكم تشتركوا عندي وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والان ندوزو للطريقه. كيف ما كتشوفوا هاد الدنجال، خديت الدنجاله قطعتها هكذايا شرائح يكون الحجم ديالهم متوسط، وغنقطعهم بحال هكا صغار مربعات يكونوا صغيورين باش فين نشحروهم في المقله دغيا يذوبوا. هذه هي طريقتي المفضله في الزعلوك، تعلمتها من مرت عمي اسماء، تحيه ليها من هذا المنبر. صراحه تعلمت منها وكنتعلم منها بزاف ديال الحوايج، الله يعطيها الصحه. حيت بزاف ديال شكيلات الطرق ديال الزعلوك جربناهم، ولكن هذه هي الطريقه المحببه، هي اللي خلاتني ناكل الزعلوك بواحد الكميه كبيره. الدنجال ما كانش كيعجبني، ولكن هنايا ولا كيعجبني. هنايا وفي ديك البيتزا فيجيتاريان ديك الصيف معكم شحال هذه حتى هي ما كنتش عارفاها، فين عرفتها وجربت فيها الدنجال عجباتني. كناخذوا المقله ديالنا وكنوضعوا فيها هاد القطع ديال الدنجال اللي قطعنا مع بعض، يكونوا صغار قدر الامكان. ونديروا معاها زيت المائده، من بعد عاد نديروا زيت الزيتون في الاخير. ديما فين نكونوا كنشحروا الماكله اي حاجه خصنا نشحروها في زيت المائده. كيقولوا لا خصنا نديروا زعلوك بزيت الزيتون كذا البنه، ولكن لا، خصنا نسبقوا على زيت المائده حتى يتشحر هذا مزيان. في الاخير فين يطيب عاد نزيدوا زيت الزيتون. المهم درت لي غير الزيت وغادي نغطيه هكا بشي حاجه ولا بقفالته. انا وضعته فوق النار خصها تكون مهيله باش ما يتحرقش، وبشويه عليه كيبدا يطلع معاه العافيه، كيبدا يطلق البخار، وداك البخار هو اللي كيرجع ليه فين كنغطيوه وكيخليوه يدبل وكيولي دابل، ما كيبقاش بحال هكذا حبات. هانتوما غادي تشوفوا معايا، خليكم معايا. بالنسبه ما درتش التوابل، ما درت لا ملح لا بزار لا حتى شي حاجه. التوابل هما الاخرين خصوصا الملح، حيت الملح اللي درناها في الاول ما غاديش تخليه يدبل. هذه نصيحه، يعني فين ما تبغيو بحال هكذا ديروا شي حاجه تبغيوها تدبل انها ما عرفتش كيفاش نقول لكم، تولي رقيقه ما تبقاش بحال هكذايا. نشحروها، يعني ما نديروش الملحه، حيت الملحه ما كتخليهاش تدبل. نتا طيب حتى توصل لهداك الشكل اللي بغينا عاد نديرو لها الملحه والعطريه ديالنا. في هذا الاثناء بين ما كيطيب لينا الدجاج ديالنا كنحكو مطيشه نصايبوا لاصوص كيما بغينا نصايبوه، يعني اما نحكو مطيشه بحال هكا ولا يكون عندنا لاصوص واجد اللي بغيتي.
هاد لاصوص ديالنا غادي نوضعو الان العطريه. غادي نوضعو شي شويه ديال الملح، غنديرو بحساب مطيشه وبحساب الدنجه اللي كيطيب. خص تكون الكميه متناسبه. هنايا درت 2 حبات ديال الدنجال صغار كما شفتوا، ودرت مطيشه كبيره بهذا الحجم. نوضع الكمون مزيان في هنايا في هاد كاع زعلوك ولا تكتوكه، كلشي هادشي كيبغي الكمون مزيان. غنوضع ايضا شويه ديال التحميره بابريكا باش يعطي اللون هاد لاصوص. غادي نوضع ايضا شويه ديال السودانيه الحاره. غادي نوضع شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الخرقوم، وشي شويه ديال البزار، غير شويه حيت وضعنا السودانيه، ما خصناش نكثروا الحراره. ضفت ايضا شويه ديال القزبور معدنوس، وغادي نضيف واحد الفص ديال الثوم يكون كبير، نحكو حتى هو هنايا ولا نهرسوه. كيفاش ولات كي كنخليوه هكذا وكنغطيوه كيبدا كيدبل، يعني كيولي ساهل اننا نهرسوه بحال هكذا. راه غير درت شويه ديال الزيت، درت له 2 قطرات ديال الماء. الا بغيت كيسخ لكم ديروا 2 قطرات ديال الماء، ولكن الا غطيتوه مزيان ما كانش كيدخل ما كانش كيخرج داك البخار، هو اللي غادي يرجع به، ما تحتاجوش الماء. انا درتو فقط تحتيات وصافي. شوفوا كيفاش كيولي. ها هو كنهرسوه بحال هكذا بهاد الملعقه الخشبيه. الان غادي ناخذوا هاد لاصوص ديالنا اللي وضعنا فيه العطريه وغادي نكبوه على هاد الدنجال. وغادي نحركوه حيت نسازم هاد العناصر مع بعض باش الدنجال كيشرب العطريه مزيان. عرفتي هاد الزعلوك كيجي ما نقول لكمش، كيجي لذيذ بزاف. اصلا جربت كاع هادشي دابا اللي كيجي هكا مشحر، وعاد كنوضعو فوقو مطيشه، يعني هكا بحال هاد الشكل ديال الزعلوك كيجي المذاق ديالو روعه. او غادي نخليو الان هاد المطيشه طيب على راحتها. النار ماشي مشكل تبقى مهيله، هنايا لا داعي انا نخدم، كنخليوه حتى كيطيب على راحته مع التحريك بالطبع. مره نحركو. وهنايا غادي نصايبو هاد التكتوكه ديالنا بهاد الطريقه هادي اللي بغيت نشارك معكم. نفس زعما القضيه اللي درنا مع زعلوك. كناخذوا الفلفله وكنقطعوها حتى هي طريفات صغار، كنقطعوها صغيره قدر الامكان. يمكن لكم تطحنوها في هذيك الاله اللي كطحن كلشي. انا راه غير عكست، راه عندي غير عكست نجبدها على ود هاد الفلفله. نقطعوها حتى هي قدر الامكان تكون رقيقه. انا في المقاليط اللي طيبت فيها زعلوك وضعت فيها هنايا هاد الفلفله مقطعه، وضعت حتى الربيع ماشي مشكل. قلت علاش لا هاد التتبيله اللي درنا هنايا ما تضيعش تشربها نيت هاد الفلفله، حيت غنديرو تقريبا نفسها باش يكون عندنا 2 ديال الشكيلات مختلفين، زعلوك وتكتوكه. بهاد الطريقه كيجيو روعه. المهم نفس الخطوات غنديرها فوق نار مهيله وغادي نغطيوها. انا هاد المقله ما عنديش ليها غطايه كل مره باش كنت كنغطيها، وهاد المره طاحت عليا الفكره قلت بلي هذا الغطاء ديال الطاجين وغطيته بها جا معها هو هذاك نيشان
ما كيخليش هنايا البخار يخرج، داكشي باش زعلوك جا مزيان. ما احتاجيش انني ندير فيه الماء. ها هو زعلوك وضعته هنا حتى الاخر، وغنوضعو في طبق التقديم. مازال غندير له الزيتون، وهاد الزيت هذا راه غير زيت الزيتون حتى الاخر وضعتها فيه باش كتعطيه النسمه. الان غنوضعو هذه فوق النار وغادي نخليوها حتى هي حتى تدبل. كيف كتشوفوا معايا ها هو الفلفله ديالي حتى هي دبلات، ما بقاتش طاحقه كما حطيناها، خدات الطياب ديالها مزيان مع داك البخار ديالها عليها. ونسيت قلت لكم حتى هي راه معها شويه ديال الزبار وغادي باش نشحروها. وهنايا وضعت مطيشه مع نفس العطريه، شويه ديال البزار، التحميره، الخرقوم، السودانيه، السكنجبير، الربيع راه وضعته في الاول، ومطيشه والثومه درت حتى هي وضعت واحد الثومه. وغادي نخلطو مزيان هادشي. صافي وغادي نخليوها طيب على راسها باش طيب لينا هاد لاصوص حتى هي. هذه هي التكتوكه ديالنا من بعد ما وجدات. درت معها الزيتون، وفي الاخير ديما كندير واحد الرشاشه ديال الزيت قبل ما نحطوها في طبق التقديم. وهنايا الزعلوك ديالي ديال الدنجه حتى هو ضعت معاه الزيتون، خديتهم في هاد الطبيصلات هادو باش نوريكم. كنقدموهم في طبيصلات صغار، كنرافقوهم مع الاطباق هكذايا، الاطباق الرئيسيه. كيجي المذاق ديالهم لذيذ بزاف. انا كنت داك زعلوك الاخر اللي كيتصايب بالدنجه المفور في الكسكاس مع مطيشه تا هو في الاخر، كنت كناكلو، ولكن ضروري كان كيعجبني معاه الزيتون. يعني الا ما كانش الزيتون ما كناكلوش. اما هذا كيجي لذيذ بزاف. ما نقول لكمش خوتي ما كانوش كيحملوا زعلوك وتكتوكه. فين جربت لهم هاد الطريقه هذه ولاو كيتسطاو عليها. ديما مصدعي ماما كيقولها دير لنا زعلوك اللي كتصايب فاطمه زهره. هادشي لذيذ بزاف. وهذه التكتوكه حتى هي كنا كنصايب واحد التكتوكه ديال فلفله، كنا كنشويوها في الشوايه فوق من البوطه، وعاد كنقطعوها طريفات وكنديروا معاها مطيشه. ولكن داك الطريقه حتى هي ما كتعجبنيش. ولكن هاد الطريقه ديال الفلفله حتى هي مشحره في الزيت كتجي لذيذه بزاف، غادي تعجبيها. غتعجبك نتي ووليداتك، الاسره ديالك، لضيافك، كلشي غادي يموت على هادو. لذات بزاف. غتولي من عشاق زعلوك وتكتوكه بهذا الشكل هذا. غيبقاو ديما وليداتك يقولك ديري لنا هاد زعلوك وتكتوكه بهذه الطريقه اللي تعلمتيها. شتي، كنتمنى انكم تجربوها وتخليو لي ارائكم كيفاش جاتكم لتحت في التعاليق. وما تنساونيش اذا عجبتكم الفيديو ما تنساونيش من لايك وبارطاجيوها مع الجميع باش تعم الفائده. وشكرا لكم بزاف. وصلنا الان نهايه الفيديو، نخليكم في امان الله. بسلامه.